السلام عليكم ومرحبا بكم. ايموبيلا اليوم من la résidence L'Espoir جابت لكم un appartement F4 مساحة 118 متر مربع. La résidence L'Espoir هذه راهي متواجدة في ميلينيوم exactement. رانا حدا la دايرة وحدا ال commissariat تاع ميلينيوم، مكان استراتيجي ومكان غني عن التعريف. عندنا les caméras surveillance و les agents sécurité 24 heures sur 24، وعندنا double ascenseur، و l'appartement تاعنا جاية في ال neuvième étage. بسم الله ندخلوا l'appartement. عندنا هاد le couloir اللي يعطينا accès les trois chambres و les sanitaires تاعنا، وعندنا la cuisine voilà juste en face، والصالون جاي على la droite. تكون نشوفوا نبداو لكم ب la cuisine. La cuisine تاعنا كيما راكم تشوفوا فيها اللي راح تكون تقريبا مساحة 13 حتى ل 15 متر مربع. عندنا فيها une fenêtre تعطينا une vue dégagée، وعندنا تانيك un balcon كبير اللي يعطينا accès للصالون. سما من الصالون نجمو نخرجوا للبالكون هذا ونجمو ندخلوا للكوزينه. شوفوا البالكون تاعنا شحال كبير، وعندنا لهنا une vue dégagée على ميلينيوم. و l'appartement هادي جاي على deux façades، ماشي façade وحده. عندنا courant d'air هنا، ما خصكش برد الحال، ما تسحقش كاع ال climatiseur. Voilà هذا الصالون تاعنا، شوفوا شحال كبير اللي راح يكون تقريبا مساحة 22 متر مربع ولا 23 متر مربع. Voilà appartement شابه مخدومة في ال simple. عندنا les plafonds بال BA 13 avec les spots، عندنا la dalle de sol تانيك حاجة شابه، عندنا la boiserie تانيك حاجة شابه. Voilà هذه la salle de bain تاعنا، عندنا هاد meuble lavabo، عندنا لهنا la cabine de douche، عندنا لهنا douche italienne، وعندنا تانيك les radiateurs في هاد l'appartement. Voilà هذه les toilettes تانيك اللي جاية قلنا séparées على la salle de bain. هذه la première chambre تانيك، شوفوا les chambres شحال واسعين. Voilà تعطينا نفس طلة كيما الطلة تاع la cuisine وتاع الصالون. نروحو دروك la deuxième chambre تانيك اللي تعطينا طلة على la deuxième façade. Voilà عندنا تانيك toujours فيها un balcon كبير، سما عندنا deux balcons في l'appartement. عندنا هذا البالكون اللي جاي في هاد la chambre، وعندنا un balcon اللي جاي من لهيها في الصالون ولا في la cuisine. شوفوا les chambres شحال كبار، vraiment ما شاء الله appartement شابه في un endroit تانيك شباب. Voilà وهذه la troisième chambre تاعنا تانيك، les radiateurs عندنا partout. L'appartement هذه خاصها غير climatiseur، هذا مكان même الناس اللي راهم ساكنين فيها ما عندهمش بزاف ملي يسكنوا فيها. Appartement قاعدة جديدة. المهم خوتي وخواتاتي ال prix تاع هاد l'appartement راح يكون 2 مليار sans négociable. الناس اللي راهم intéressés وعجبتهم هاد l'appartement يتفضلوا يتصلوا بنا على الارقام الظاهرة على الشاشة.